Ok, donc هضرنا على l'utilisation تاعو dans le domaine économique, dans le domaine de l'information, dans le domaine تاع la communication. Ok, donc الدولة الآن لازم تستعمل هذا المنهج. C'est vrai, les gens يخلصوا l'opérateur هذاك, donc يكون بزاف بزاف la pression على l'État الان، لان علاه؟ الا ما تستعملش هاد 3G لصالح الدولة, c'est pour rien. وعلاه يكون عندنا la 3G؟ علاه؟ Donc الا انت كيما قلت dans la vidéo précédente, si on utilise la 3G هذه فقط pour les communications واليوتيوب والسكايب, c'est pour rien. Quel est l'intérêt les opérateurs هذاك يفتحوا الابواب باش يكون عندهم les réseaux تاع الانترنت؟ وعلاه؟ Quel est l'intérêt? Donc كيما نشوف هنايا لازم نديرو une comparaison positive et logique. كي يكون مثلا تقول لي علاه تونس عندهم le réseau تاعهم يمشي مليح ولا المغرب؟ قبل ما يديروا هذا 3G هناك مجال اللي يسحق الانترنت، هناك يعني مجالات، مش مجال واحد، هناك مجالات تستحق هذيك la 3G ولا la 4G ولا المهم هناك مجال يستحق الانترنت. والانترنت الان كي ولات في الموبيل الناس بزاف راهي دومونديها، donc ماشي المغاربه هما اللي بغاوه يعني. Ok, لان علاه؟ عندك عدد كبير من الناس ام يعيشوا عن طريق السياحه، والسياحه هذه elle est destinée pour les gens étrangers. Donc انت باش دير une réservation، باش تشوف ال billet تاعك الا وصل، الفيزا تاعك الى même si ما كاش الفيزا للمغرب، من بعد نهضروا عليها، لان غادي ندير un programme وين ما كاش الفيزا للجزائر من بعد هذيك. المهم donc عندهم اكثر من 800 الف étranger او عايش في المغرب، و6000 étranger عايش في تونس. Donc هادوك الناس باش يديروا des transactions تاعهم à l'étranger، باش يجيبوا الاموال هذيك، transfert Western Union ولا transfert bancaire ولا الاتصالات على برا، il a été obligé باش يبدل شويه المنهج. Donc هادوك الناس اللي يجيبوا دراهم يخلصوا 2000 اورو في الشهر في les hôtels logés nourris, ils ont poussé les autorités يخموا هكذا، و les autorités à l'aide des opérateurs touristiques. شفتوا؟ Donc السياحه elle a poussé les gens هادو باش ينترودوي la 3G ولا la 4G في ال domaine تاعها. على هذا réussite. وزيد نهضر لكم، كاين بزاف الاشياء في تونس ولا في المغرب اللي بوسات الانترنت هذيك ديفلوبا بزاف. Donc نفس الشيء في الجزائر، لازم نستعملوا هذيك la technologie dans l'intérêt تاعنا، même si يكون عنده les opérateurs ثلاثه هذوك يديو دراهم بزاف، يخدموا يبيعوا la racaille تاع la Chine, au lieu نتايا الان مثل الدوله، مثلا الدوله تدخل وين يكون عندنا l'installation وال montage تاع les téléphones يكون في البلاد، كيما هذيك بدات كوندور، هذيك بدات وين دير les smartphones l'installation تاعها يكون في البلاد وين. Donc هاي ليك وين الناس تكون la demande على les tablettes، على الايباد، على les téléphones smartphones هادو، c'est le moment opportun وين on va exiger pour les opérateurs هذيك، même si c'est une entité privée، لازم نيكزيجيو يستعملوا مواد هكذا وطنيه. وحنايا واش نجيبو؟ نجيبو un opérateur. ولا نجيبو manufacture، يعني اللي يدير مثلا تليفونات ولا نجيبوه للجزائر، يدير l'installation تاع l'emballage هذا كلشي، يجيبوه يدير في الجزائر، même si on va exporter هذا ال produit كي يكون تضخم. الى l'Algérie ما تشريش بزاف، نديرو les Tunisiens، نديرو pour les رخيص، لان رخيص، la valeur تاعها رخيصه. Au lieu الناس راهي تجيب ال iPad، تجيب les produits chinois et tout، coréens et tout، نجيبو une entreprise coréenne t'investit dans le domaine هذا، وين تستعمل مثلا كيما قلت النساء هادو كاع اللي راهم في الدار، نديرهم une petite formation تاع عامين، une petite formation تاع عامين، يروحوا يسوديو هذاك تاع l'électronique. Donc هذا نقتل ال chômage بال domaine هذا نقتل ال chômage. Au lieu ال domaine هذا نصراو des consommateurs، اي وين n'introduit des entreprises يجيو منا باش نديرو كيما نقولوا un boom économique، لان على la technologie هذه تكري بزاف فرص العمل. ماشي فقط نجيبو واحد y'investit، مثلا نجيبو المصريين هما اللي يديروا les plateformes هذوك تاع les antennes، يعني ما نقدروش نديرو هذا حنايا autant qu'Algériens، تفورمي des gens rapide هكذا، une formation rapide، donc يكونوا les antennes هذوك spécial تاع ال 3G، يكونوا des Algériens، ومن بعد تكري un job pour les gens، l'installation des antennes هذوك ولا la maintenance تاعهم ولا les techniciens اللي يديروا ال suivi et tout. ومن بعد كي دير نتايا هذا، كاين بزاف les gens اللي يشريو les ordinateurs portables et tout، tu vas investir dans le domaine تاع ال Wi-Fi في الجزائر. Donc t'investis في ال domaine هذا، les étudiants دير لهم une opportunité وين ال portable ordinateur تقدر تشريه في البلاد، لان l'installation تاعو au lieu l'UNIEM par exemple ولا une entreprise تاع l'Uni ولا كوندور، ولا تروح تجيب les pièces ولا تصنع les pièces non essentielles. انا علاه ال processeur هذاك لازم تشريه من Intel ولا تشريه من IBM ولا مايكروسوفت ولا، mais les pièces هذوك الصغار هادو نقدر نديروهم حنا في البلاد. كاين، y a tous les moyens، لازم تبوسيو، لان علاه كاين l'ANSEJ هذا او y'investit في ال domaine archaïque، OK، وين ندخلوا الان les gens ils vont investir في ال domaine هذا technique، n'introduiو des investisseurs جدد ومعاهم des Algériens en même temps. ما يخفالكمش باللي كاين بزاف الناس راهي en chômage en Europe اللي قراو التكنيك، حنايا on les a formés حتى الدبلوم تاعهم، des techniciens تاع l'informatique et tout، عطينا لهم la base حتى جابوا l'ingéniorat تاعهم، راحوا لفرنسا داروا الماستر تاعهم، ما يقدروش يعيشوا في فرنسا، في l'Europe، في l'Allemagne et tout، même s'il y a un boom économique تاع التكنيك ثما ما يقدروش. Donc جاو للجزائر avec un petit fonds، avec ال savoir تاعهم. واش نديرو لهم حنايا؟ نديرهم les portes ouvertes باش n'investiو ال knowledge تاعهم هذوك، المعرفه تاعهم. حنايا autant qu'État لازم نفتحوا الابواب، كي يجي واحد y'investit نحيلو كاع المشاكل تاع l'investissement. L'Algérie الان واش دير؟ T'investit بزاف في l'infrastructure باش يجي l'investisseur، الماء، électricité، les égouts، les plateformes، نوجدو كاع هادو الطرق، transport. كاين par exemple la 3G الان مثلا، les taxieurs مثلا يوليو ال device هذا تاعهم يولي connecté l'antenne، donc. انت au lieu تكون مراقبه، ال taxieur الان يكون connecté، انت ما تخلصش en espèces، ما تديش l'espèce معاك، ما تديش l'espèce. ال taxieur هذا تولي تخلص ب la carte، تجيب الطاكسي تخلص. هاي لك وين حنايا l'étranger يجي عندنا ما يلقاش روحو في بلد غريب، donc يركب ما يخافش يدي معاه دراهم، يدي معاه la carte هذيك، la carte هذيك يخلص بها في ال taxieur. ال taxieur هذا الدراهم يدخلوا ال compte تاعو، من ال compte تاعو يخلص les impôts direct، لان l'État على بالها شحال دخل الطاكسي هذاك. ما كاش مراقبه، ما كاش ما نديرلكش. انت بغيت، حنايا مثلا الجزائريين بغينا la transparence، هاي وين تبدا la transparence. هذاك ال device اللي connecté sur internet، دراهم كي يخلص هذاك السيد، étranger ولا جزائري، كي يخلص دراهم يروحوا من ال compte تاعو يروح لل compte تاعك. ما كاش سرقه، ما كاش kidnapping، ما كاش القتيله. على بالهم باللي ما تديش دراهم معاك، دير la carte هذيك و la carte هذيك ما تمشيش لان انت مول la carte هذيك. Donc هذيك وين الامان، الناس تمشي لان على بالها كي تخرج من la banque ما تديش دراهم معاها، كي دير les transactions bancaires ما تروحش كاع la banque باش ياغريسيوك. الناس تخفض الان من الجريمه، OK، création d'emplois، la criminalité تنقص، لان علاه الناس ما تديش دراهم. حتى كي تروح للسوق الناس راهي تدي 40 50 مليون معاها باش تشري من السوق. ما كاش هذيك، ما كاش، ما كاش. Donc l'espèce الان يولي في la banque، كيما نقولوا ما كاش l'espèce. Donc الناس دير des transactions، تروح انت تشري حاجه، تسلايدي la carte تاعك، تشري بالكارطه، دراهم يروحوا من ال compte تاعك يروحوا للخضار هذاك. هاي ليك شوفوا l'économie وين l'investisseur هذاك même si يجي ما يلقاش روحو غريب، يروح واحد l'hôtel في الجزائر ما كاش مثلا يخلص، لازم يخلص مثلا les nuits تاعو 5000 اورو باش يقعد كاع في l'hôtel هذاك، ما يقدرش يخلص 5000 اورو ب la carte لان ما كاش، l'hôtel هذاك ما عندوش un système وين يمشي ب la 3G. ونمشي كاين بزاف بزاف. الان الناس كي نجيبوا هذوك les ingénieurs من l'Europe، كي نجيبوا الناس اللي عندهم كاع technique électromécanique، électricité، اللي عنده علاقة بال électricité، بال électronique، بالانترنت، ما يكونش عنده chômage ابدا. هاي لك وين نبداو. ومن بعد توصل les caméras، الناس اللي عندهم une petite formation تاع les caméras هذيك surveillance، donc تخفض من الجريمه. كاع الناس راهي تخدم الان les placer les caméras، و les caméras هذيك تساعد لان تكون connectée l'assurance واللي تكونيكتي la police، تساعد على الجريمه، تساعد la sécurité. هاي وين ما نخموش برك la 3G هذه اشياء باش نلعبوا بها، لا، شيء كبير كبير. كي يكون التفتح ندخلوا ليه لازم تجيبوا هذوك les idées وين ال chômage ينتهي، ما كانش بطاله في الجزائر. الا دارت ديبلوم، الا دارت ديبلوم ما يوفر لكش باش تخدم، الدولة تروح دير لك une formation courte au lieu t'investir هذوك دراهم في تشغيل الشباب والتعليم المتواصل في اشياء تافهه. ندخلوا الشباب يتعلموا حاجة عندها relation مع la technologie. ما عندكش le choix انت، المهم تشتغل، المهم يكون عندك دار، المهم تكون عندك عائله. ونبدا نهضر على العائله، كي تكون عائلة واحد متزوج ما يتخداش المخدرات، ما يديرش les boissons alcoolisées، وما يدناش الاشياء الدعاره، لان يكون عنده مرتو والاولاد يكونوا dans la sécurité. ونبدا كاين un programme، tout un programme وين تشوف باللي اشياء صغيرة توصل لك الاشياء كبيره. ماشي فقط نهضروا عايزين la 3G، la 3G، لان لازم نستعملوا كاع اللي عندنا sur la table لفائدة الشباب، لفائدة الناس كاع. الناس الان راهي شيوخه ما تقدرش تروح la banque. Les handicapés ما يقدروش يروحوا l'université، عندهم هذاك العائق. OK.